الكبار الكبار الكبار. حبيبي بسم الله الرحمن الرحيم. ما يخفاش عليك اليوم جينا زعما باش نجيبو un bon résultat، au moins un nul، واللي confirmons la victoire اللي ديناها في ستادنا مع سطيف. الحمد لله يا ربي، ربي اليوم كان معانا وجبنا نقطة ثمينة هذه وتزيد تعاوننا في المشوار اللي باقي لنا. وكنا كما كنا قادين اليوم نجيبوا les 3 points، كما كنا قادين اليوم نخسروا نولوا بوالو. ان شاء الله هذه un point تزيد تعاوننا لقدام باش نجيبوا un bon résultat ان شاء الله les matchs اللي جايين، parce que les matchs اللي جايين c'est très difficile على les matchs اللي فايتين ان شاء الله. خويا حظوظ البقاء تاعكم مازالت انتعشت بهذا التعادل؟ حاجة باينة، دروغ من تولي تربح في ستادك وتجيب هكا des points على برا، حاجة باينة باللي تزيد les chances تاعك باش les maintiens تزيدوا يكبروا. حنا ان شاء الله هذه un point ان شاء الله تعاوننا في les matchs اللي جايين ونكونفيرموها في الماتش الجاي مع السياسي باش نكونوا نلعبوا كما نقول لك نلعبوا براحة تامة ان شاء الله بربي. كيف بالك الفريق تاعك السابق مولودية وهران؟ فريق مولودية وهران دروك راه غني على التعريف، عاود ولا الهيبة تاعه كما كان. مولودية وهران فريق كبير من بكري، فريق كبير يبقى فريق كبير. الحمد لله اليوم حنا كنا كما نقول لك كنا bien placés وقرينا من اللعب تاعهم bien. انا نتمنى لهم في الكاس كاف هذيك une bonne continuation championnat ان شاء الله بربي خويا. Bon كيما شفتوا كانت مباراة صعبة، صح اليوم ضيعنا نقطتين من اتحاد البليده اللي جا لعب اراده كبيرة وتمركز في الدفاع، تما ما حبش يخرج من la défense، كانوا يلعبوا sur des contres. الله غالب on a fait le maximum باش نماركيو، الله غالب ما حبيش تدخل. هذه هي. شفنا مولودية وهران اليوم ما ظهرتش المستوى تاعها، ذلك يعود للتعب، الغيابات العديدة، غياب الجمهور. Bien sûr كيما نقولوا كنا في l'Afrique، صح درنا trajet بزاف بعيد l'Afrique، وثاني تغيب الانصار ثاني تاثر فينا اليوم. بقيت مشوار كيبان لك عبدو؟ Bon كيما يقولوا النقطة تاع اليوم، النقطة كيما نقولوا ماشي راحوا لنا 3 points، ان شاء الله الماتش الجاي نروحوا للصويره ان شاء الله باش نعاودوا ريكيبيريو 3 points تاع اليوم ان شاء الله. بسم الله الرحمن الرحيم. كما شفتوا مقابله ما كانت سهلة، لعبنا ضد فريق مولودية وهران اللي خلق لنا صعوبات، ونتيجة تاع اليوم هذه تاع التعادل تبان لي ترضينا، mais ما ترضيناش بزاف parce que مازال عندنا راه مشوار كبير باه نديروا ال maintien هذا. والحمد لله رانا الحمد لله كما يقول واحد رانا كما يقولوا حققنا اهم كما يقولوا خير من الخسارة. يقولوا مشي ضيعتوا اليوم 3 نقاط في ملعب زبرنا بالنظر للفرص اللي كانت عندكم؟ الحمد لله كما شفتوا première mi-temps كما كان مولودية وهران واحد، كما شفتوا première mi-temps كان مولودية وهران، deuxième mi-temps كان لينا، surtout les dernières minutes وين فريق مولودية وهران بغى يسجل الهدف تاع الفوز وحنا كنا نلعبوا ب les contres، راطينا فرص كبيرة و malgré tout كما يقولوا الحمد لله. وهذه هي الحظوظ تاعكم في البقاء كما يقولوا انتعشت بعد التعادل؟ الحمد لله كما شفتوا البقاء يبقى يتلعب كما قلت لهذا الخطرة اللي فات، يبقى يتلعب dernière minute، يبان لي البقاء ماهوش راح يكون سهل، bien sûr راح يكون صعيب، وحنا كما يقولوا match par match ان شاء الله بان نخلوا البليده في القسم الوطني اول ان شاء الله. كيف بالك الفريق تاعك السابق مولودية وهران؟ فريق مولودية وهران غني عن كل تعريف، فريق مولودية وهران فريق كبير كما يقول واحد راه يحقق في نتائج ايجابية وكاليفا في Coupe d'Afrique هذه، وحنا نتمنى له كما يقول واحد مشوار طيب في البطولة ولا في كاس الكاف هذه، وحنا ان شاء الله نضمنوا ال maintien هذه. العيا اللي بين حنا durant toute la semaine. Les entraînements, on a senti que les joueurs avaient les jambes un peu lourdes. من العودة تاعنا من كاس افريقيا والمباراة والعوامل تما، العوامل اللي كانت تما تاع مناخ et tout. On a senti باللي اللاعبين في المقابلة تاع اليوم كانوا شويه physiquement، كانوا شوية متاثرين، و le match ثاني صعب، الخصم ثاني صعبنا المباراه. شفنا الفريق تاع اتحاد بليده كان رجع كله اللور وكان يروح sur des contres وخلق لنا شوية مشاكل. في الشوط الاول كان اللاعبين شوية كانوا خارج الاطار شويه، ما خلقناش فرص كثيره، باستثناء واحدة ولا اثنين، فرصتين كانوا شوية خطيرين. وفي الشوط الثاني حاولنا كذا باش نصلح شويه sur le plan tactique، درنا des changements، mais malheureusement ما جابش الاضافة اللي كنا نستنوها، وهذه كرة القدم. المهم احنا ما انهزمناش، درنا un point، و un point هذا ثاني aussi كنا قاعدين نخسروا نظرا لل شفنا في la fin ال contre، كانوا عندهم des هجومات معاكسة خطيره، كانوا قاعدين يسجلونا. الحمد لله، نتمنى ان شاء الله باش اللاعبين يعاودوا يسترجعوا ال moral تاعهم. عندنا مقابلات راهم يستناو فينا. ان شاء الله نتمنوا باش اللاعبين يسترجعوا كامل اللياقة تاعهم البدنيه، و même sur le plan mental. ان شاء الله عندنا suite شوية صعيبه، عندنا كاس افريقيا وعندنا ثاني في البطوله. ان شاء الله اللاعبين يكونوا في مستوى باش نحضروا كل هذه اللقاءات هذه. كاين préparateur physique قال لك كان على بالنا وغير هما راهم يديروا في الحس، كاين يقولوا بلي كان عندها عرس وما قالوا عندهم engagement familial. واش كاين نيشان؟ شكون راهم يقول لك هرب؟ هذا السؤال كون كان هنا هو يجاوب عليه، كان سميه هو يجاوب عليه. mais قالوا ثاني، اسمح لي، قالوا بلي انت على بالك قال لك عندها engagement familial، وكان يقولوا عندها عرس. انت ما سمعت؟ engagement familial ولا عرس، نظن راهي في نفس الاطار. احنا واش اللي سمعنا باللي عنده un engagement familial كيما هكذايا، وكان مقلق باش يروح وراح، وحنا هنا باش نوبوا عليه. تحدثوا عليها même avant le match، c'est-à-dire c'est prévu باش انت ت animer la conférence de presse، quel que soit le résultat. هذه ما عندها حتى علاقة بال résultat تاع لا، هذه ما عندناش علاقه. نظن هو parce que هو قال لي قبل، قال لي انا عندي شوية un peu retard، قال لي باش animer la conférence de presse، و effectivement واش كان هذا هو. والله غير واش نقول لك، مباراة هذه شغل كنا، ما نكذبش عليك، كنا خارج الاطار. ما نكذبش عليك باش نقول لك باللي شغل لعبنا، درنا un bon match، يعني نقول لك درنا mauvais match من اللي بدينا نلعبوا. على كل حال الفريق الزائر اللي عرف كيفاش ي gérer ال match، كان يلعب بالمرتدات، كان يلعب باللور ولعب les contres. احنا الله غالب، احنا كانوا ناقصين الفرص، وين شغل شوية perturbé les joueurs. ما نكذبش عليك، انا على كل حال نقدر نقول لك باللي شغل ما اديناش الواجب اللي كنا حابين نديروه. هذه داخل بالك la concentration، كما نقولوا التعب. ان شاء الله على كل حال préparer ال match الجاي ان شاء الله. وعلى كل حال اثر فينا ال huis clos، انصار تاعنا يساندونا بزاف. لو كانوا معانا نقدر نقول لك بلي التعثر هذا مر، كما نقول لك نساو هذه المباراة هذه ونخمو في الصاوره ان شاء الله. خاطرش علاه نقدر نقول لك باللي كاين بعض اللاعبين بالك كانوا مازلنا شغل مكونسونطرين في la CAF. نقدر نقول لك باللي شغل ما كناش bien concentrés لهذه المباراه، مازال ما خرجناش من ال qualification. بالك هذه اثرت فينا، وال huis clos اثر فينا بزاف، خاطرش الشعب تاعنا كان قادر كما نقولوا يقدر يدير la différence. mais نشكر اللاعبين على الاداء تاعهم الرجولي رغم كنا خارج الاطار. الحمد لله، كما نقولوا نقطة خير من خساره. كنا على كل حال تفادينا الخسارة وين جاوهم عده فرص باش يسجلوا. الحمد لله، كما نقول لك ربي شاف فيها خير. ان شاء الله concentration ال match الجاي ان شاء الله، الصاوره ان شاء الله. والله التعادل هذا راح يساعدنا كثير، خاصة النقطة هذه ثمينة جدا في المشوار تاعنا. اللاعبين مشكورين خاصة على الأداء والإرادة اللي كانت موجودة عندهم طيلة 90 دقيقة. سيطرنا في الشوط الأول، حتى في الشوط الثاني ضيعنا فرص كثيرة. لو عدم التسرع تاع اللاعبين امام المرمى كنا قادرين نعودوا بثلاث نقاط، ولكن هذه كرة القدم. التعادل ينفعنا، ولعبنا ضد فريق محترم، فريق عرف كيفاش يقول لك ما يضيعش المباراة تاعو. نظن هذه النقطة تخلينا نحضر المباراة المقبلة اللي حنلعبوها في الديار تاعنا بمعنويات مرتفعة، وان شاء الله نقول الجمهور تاعنا يجي يساندنا في المباراة المقبلة ويكون معنا باش نحصد هاد ثلاث نقاط اللي راح تكون مهمة في المشوار تاعنا. واش باللي الاتحاد اليوم ضيعوا ثلاث نقاط؟ انا قلت لك عارف احنا كنا قادرين نعودوا بالزاد الكامل، ولكن هذه كره القدم. اللاعبين كانت الارادة قوية قوية جدا، حتى من الناحية التكتيكيه عرفنا كيفاش نسير المباراة من الدقيقة الاولى حتى الدقائق الاخيرة. كانت عندنا عده فرص للتسجيل، ولكن قلت لك الحظ ما كانش معنا، ولاعبين مشكورين جدا جدا على الاداء والارادة، وخاصة الانضباط التكتيكي اللي بينوا بلي اتحاد البليده فريق لا يستهان به وفريق قادر يجيب نتائج من خارج الديار. وان شاء الله نوعد الجمهور تاعنا في المباريات المقبلة ان شاء الله راح نجيبوا نقاط اللي راح تخلينا نكونوا مرتاحين حتى نهاية الموسم ان شاء الله.